صاحب السيارة من أهل بغداد، منين من بغداد؟ اي والله من بغداد، من البلديات. نعم، حياكم الله. سيارة ما لقوا لها. هاي فريت ببغداد كلها الاجراس، وفريت كلها المشتل، وفريت جماعة بالسنة وجماعة بمدينة الصدر بشارع الأورفلي. ما خليت جماعة ما رحت لهم، ما لقوا العطل. هاي سيارة ولقيت النشر هنا عند ابو احمد الله يحفظه، وجيت عنا النشر انا. اي والله، والحمد لله هاي السيارة قدامكم وتشوفونها، سيارة جيت بيها تطفى وخمده بيها وتشتغل كيف، وهاي هسه نعمه من الله. نعمه من الله، واريد الله يحفظه ان شاء الله. سهل تدرين والله. اي والله ما قصروا. هي سابقا كان بالسويد تخربط. اي شلون ما اي لا تطفى وتخربط. والله ما خليت شيء ما ذبيته عليه. انت وين الغاض؟ والله خلينا نشوف الغاض جاي من بالصندوق. هم هنا يفحص بجهاز فحص سيارات، يقولوا له اكو عندك مشكلة بال air flow، يرجع يبدل air flow، ماكو فايده. هذا الغاض كلها مبدلها. هذا هنا مجاويد، هاي ما شو اسمه مجموعة كاملة، هاي air flow ات، هذا air flow، هذا air flow، هاي كلها غلط. حساس crankshaft. الله يعديكم اياها يا رجال. وهاي قايش timing case، وهاي قاعدة مال الفيوزات، وبدلت IC، وبدلت مبخره، كلها بدلتها. التشخيص مو صحيح. احنا الحمد لله كشفنا العطل، يعني خلال تقريبا ربع ساعة كشفنا العطل وصلحناه، خلال نص ساعة من صلحناه ان شاء الله. الحمد لله. وراح نطلع هسه السيارة try ونشوف شنو مشيها شلون. هسه هنا طلعنا try بالسيارة، وان شاء الله خير. شوف سحبها ومشيها شلونه. وابو احمد يستاهل ويدلل. الله يحفظك، رحمه الله عليك. من بغداد يستاهل ويدلل والله. ما قصرتوا والله. يستاهلون والله، يدللون. هسه شلون اسحبها هسه؟ نعمه من الله، نعمه من الله. جيت السيارة تطفى، جيت السيارة تخربط تبربر، كور بدلت والله، حتى الله كور بدلت والله العظيم، رواجز بدلت. اي صحيح. امانه الله وحق هاي النية اللي انا جاي بيها وراح ارجع بيها. توصل بالسلامة. والله اندهرت دهيره بسبب هذا العطل. بس انا ما اعرف ليش ما مشخصين تشخيص صحيح، بينما انت يعني عطلك مو فد شيء غامض، يعني عطل واضح. المشكلة هنا شباب اللي حصلناه بهاي السيارة، عنده مشكلة بال air flow، ال air flow يكتب اكو قطع بيه. يا رجال يعني وشغلته واضحة، ما اعرف ليش جاي يصير عنده مشاكل، ليش ما مشخصين له بصورة صحيحه. ال air flow قطوعات به، والقطعه الشاديها ما مضبوطة، شاديها يقولوا لها شغالة وما بيها مشكلة، هي اصلا هي القطعة عاطلة. مشاكل بالكهرباء مال ال air flow، فتحنا مخطط ويا الشركة واشتغلنا على الشركة شغل صحيح. عنده تسريبات leak بالدكشن البارد، ومجموعة الشويته ضبطناها اليه وسوينا لها برمجيه، والسيارة الحمد لله هسه تمام، ما بيها اي مشكلة. السيارة راح اراويكم هنا العطل. هنا راح نفحص السيارة بجهاز فحص السيارات، هاي ماكو اي عطل بالسيارة الحمد لله تمام. تحياتنا للجميع. ورشة مهدي ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، لفحوص وبرمجة وصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة، كهربائي، سيارات. تستاهل ابو احمد، واتمنى اقدر بالسلامة ان شاء الله، توصلون بالسلامة ان شاء الله. رحمه الله على والديك. تسهلون يا الله حبيبي. يحفظك. نعمه من الله السيارة والحمد لله. تستاهلون. اي والله. تحياتنا للجميع.